السلام ویورز ویلکم ٹو مائی چینل قرأت القرآن۔ ویورز، آج جس صورت کی میں تلاوت کرنے جا رہی ہوں وہ صورت منافقون ہے۔ سورۃ منافقون قرآن پاک کی 63 صورت ہے۔ اس کی 11 آیات ہے، 2 رکوعات ہے اور یہ متنی صورت ہے۔ ویورز، سورۃ منافقون کی فضیلت ہے، جو کوئی اس صورت کو 108 بار پڑھے چغل خوروں کی شرارتوں سے امن میں رہے گا۔ اکثر بزرگوں کا تجربہ ہے اس صورت کو پڑھ کر دم کرنا آنکھ کے دکھنے اور ہر قسم کے درد کے لیے نہایت مفید ہے۔ آئیے اب اس صورت کی تلاوت سماعت فرماتے ہیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا جاءك المنافقون قالوا نشهد انك لرسول الله والله يعلم انك لرسوله والله يشهد ان المنافقين لكاذبون اتخذوا ايمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله انهم ساء ما كانوا يعملون ذلك بانهم آمنوا ثم كفروا فتطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قتلهم الله أنى يؤفكون وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين هم الذين يقولون لا ينفقوا على من عند رسول الله حتى ينفذوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن تأتي أحدكم الموت فيقول لا ربي لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكن من الصالحين ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون صدق الله العظيم۔